شكون يحب ياخذني؟ شكون يحبني؟ 35 سنة معرسه ومطلقة ومعرسه ومطلقة يتلوج على راجل. انا انثى نحب ما فاتني، مكياج خفيف، انا بطبيعتي ما نعملش المكياج على فكرة، هكا تشوفي فيا. نحبو حنين مزيان، ما نحبوش قصير ولا ضعيف. اسمر احسن. مغيار بالطبيعة، راجل من غير مغيارش باش نعمل بيه. ان شاء الله يا ربي مزيان وراجل. انا نقول لكم مهنوس نحب راجل راجل تم معنى الرجوليه، مثل ذكر لبس سروال قافل سروال ولا شنو. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله تجيبي لي نصيبي. فما نصيحة تونسية يقول لك الراجل عرسوله طيع قال. شكون اللي قال الحكاية ذي؟ شكون هذايا؟ هذا اللي جدودنا وكالعادات القديمة قديمة bien bien. كيفاش الحكاية ذي؟ ما نمنش بها جمنا غلطه على الاخر. اللي عرس يتبدل. لا لا، حكاية فارغة. يا يبدا ياخذ باقتناع، هو برات نفسه مقتنع، سواء المراة سواء الراجل. انت تحكي على الراجل، كي يبدا هو مقتنع تو c'est bon يتهنى. اذا هو مش يبدا اقتناع امه وابوه وكالحكايات هذيك ولا خاطر يحب يتهنى وكالحكايات هذيك غلطه، صحيح مش صحيح. انا نحكي لك عن تجربه، انا معرسه مرتين. غلطه الحكاية جنب. ما قالش؟ non مش ما قالش، باقتناع. انت سالتيني على جواب قلت لي باقتناع، غلطه الحكاية اللي قلت لي عليها جنب. يكون نصيب، نفهمك نصيب اي، اما باقتناع لا، غلطه. ما ينجمش يتبدل من بعد؟ اذا خدا باقتناع باش يتبدل complètement، هو مقتنع يحب يبدل من روحه، المراة والصغار والحكايات هذه jamais يبدل لا jamais غلط. انا نحكي لك عن تجربه، مستحيل. موضوع تجربتك كيفاش؟ non ما جربتي انا خديت، لا لا والله براسي انا نحكي معاك sérieusement، لا انا ما خديتش على حب. مكتوب. الاولى هذيا. هذا الاول مكتوب والثاني مكتوب. مازال موجود معاك الثاني؟ لا لا الاول لا الثاني مشي على رواحهم، قعدنا اصحاب احباب ما حلانا، عندنا صغار مع بعضنا وجونا احلى جو ومحدانا وحلانا على الاخر. كاهو ما تفاهمناش، مكتوب juste مكتوب. يعني انت من الاول كنت عارفه ال défauts الموجودين؟ لا انا وقت عرست صغيرة برشا برشا، ما كنتش نعرف ال défauts وقتها صغيرة. تو كي تساليني نقول لك نعرف كل شيء، وباقي ما نعرفش، نقول لك نعرف في نفس الوقت راني ما نعرفش. قبل مش كيما تو، مش كيما صغر 18 سنة و17 سنة، مش كيما تو 35 سنة. فما نفحة بالعرس صغيرة عرفتك الروبه وكل الحكايات هذيك وكل، اما توا لا فاتت الحكاية هذيك برشا. في الوضعية هذه شكون يتضرر من الحكاية؟ les deux، سواء هو ولا هي، الاثنين هما زوز نساء، هي تحس وهو يحس، سواء هو صرف سواء هي عطت من عمرها سواء عطاها من عمره، زوز باش زوز يضروا. فماش هو يضر، هي امراة باش تضر، هو راجل باش يضر. هو يقول لك فلوسي ومصروفي ووقته، وهي تقول لك عمري وعطيت، سواء حبته وهو ما حباش ولا هو حبه وهي ما حبتش، زوز باش يضر. فما زاد فئة اخرين نتاع توانسة يبدا عندهم شخص مريض في العائلة، ما نحكيوش شنو طبيعة المرض، لكن يقول لك عرسولو توا. هذه غلطه تونس، هذه مشكلتنا نحن. ولا برسمي كلامك صحيح، سؤالك هذا يعجبني برشا. خلي يعرس، خلي يريد، خاطر يشرب، خاطر يضيع، خاطر ما نعرفش شنو، برشا كسوا برشا حكايات. غلطه غلطه على الاخر. شنو يعرسولو؟ باش يريد شنو؟ ولا مراة باش يزيد يظلم روحه ويزيد يظلم المراة، هذه عقد ما فهمتيش هذه الحكاية من صغيرة نعرف. عرس تو يريد، عرس تو يريد، باش يريد؟ خي لعبه هي باش نلعب بها ولا حكاية، ونهار عرس راهو مسؤولية، راهو صغار، راهو مصاريف، راهي حياة، راهو مستقبل القدام. غلطه جمنا ديما نقول غلطه. نحن عقدات تونس بالرسمي غالطين برشا في حياتي، يظلموا الانثى ويظلموا الراجل، ريد الانثى يظلموها والراجل يظلموه، هذاك ما نقول لك. اذا ما يحبوش بعضهم عمرهم ما ينجحوا. الحياة حب، هنا تفاهم، يكون هنا وتفاهم وحب وقدر بيناتهم، يا حكاية فارغة. عرس وانت تحكي لي على الموضوع عرس يتهنى، غلطه جمد. زادوا شردوا المراة وزادوا يضيعوا رواحهم. وراس اختي هذاك اللي نحب نقول لك، انا اكثر من هكا ما نقول لك شيء. غلطه الحكاية على الاخر، ديما نقول لك راهي غلطه. تلوج في الحبيب جديد؟ بالطبيعة ما نجمش نعيش من غير حب. حياة من غير حب ما تسويش. حب امك، حب اختك، حب بنتك، حياة من غير حب ما تسويش. نحب نحب ونحب نحب ومازال قلبي يحب يحب. ان شاء الله نلقى الحب، ان شاء الله يا ربي. وين هاو من عندكم؟ شكون يحب ياخذني؟ شكون يحبني؟ والله نحب نحب وناخذ، علاش لا؟ سنة الحياة، باش ننكروا، باش نعيش مع راجل من غير ما نحبه، حكاية فارغة. يعني الفرصة الجاية ان شاء الله باش تكون عن حب 100%. المرة الجاية الثالثة هذيا تكون هي الاولى والثانية، يقول لك الاولى والثانية، هذا الثالثة هي ثابتة، يقولوا هكا ولا يذهب كل شيطان. الثابتة زي ما تكون ثابتة، يا حبي يا خليني هكاك c'est bon، خذيت لبست الروبه والخاتم هكا الحكايات الكل نتاعكم عملتهم الكل، الاول والثاني الثالثة يكون حب يا c'est bon، يزي حاجتي بروحي، نحب نفرح بروحي شوي من حق قلبك يدق هكا، هي احلى حاجة في الحياة. احلى حاجة في الحياه. يكذب عليك، الحب هو الحياة والثقة والقدر هو الكل بصراحه. خدودك يحمروا هكا، قلبي يخرج من بلاصته وعيني تنور وعيني يطلق. بالك شي فما فرصة عبره بلاقيناها هكا تجيك مالا voilà توا ركز ركز. اي ندرو نحن على القدر والنصيب، اللي حاجته ما يصيرش ما يصيرش موجوده. حاجتي بالحب، الحب c'est tout، لا فلوس لا مال لا كرهبه لا حتى شيء. كانوا عندي حومتي تعرفني وناسي تعرفني، كانت عندي الكرهبه وكان عندي الفلوس وكان عندي كل شيء وما هنونيش. اللي انا قاعدة نحكي اللي يعرفوني يعرفوني. الكراهب سقطه من عمري 18 سنة لعمري 31 سنه، سقف انواع الكراهب اللي خلقهم ربي كل الدنيا كل سقطه. حب وحده. مالا هو فما بنات يقول لك بلاش فلوس ما فماش حب. هما ما عاشوش اللي عشته وانا ما عشتش اللي عشته. هما ما عاشوش اللي عشته وانا ما عشت. حياة ما غير حب والله حكاية فارغة والله sérieusement. حومتي كل تعرف الحكاية هذه. حب ما غير حياه، عرس، زواج ما غير حب حكاية فارغه، لا فلوس لا حتى شيء، شيء ما ياخذ من بقعة حد. كهو هذاك ما نقول لك يا مزيانه انت. شروط الحبيب الجاي. حبه حنين مزيان حنين ومزيان وراجل، راجل قدر حياة زوجيه وكهو راجل. مفهوم الرجولة عندك؟ يقدرك، يحن عليك، يخاف عليك، يخاف عليك، يبكي قبل ما تبكي انت، يحس بك قبل ما تحسي انت، الضربة اللي توجعني توجعه هو قبل ما توجعني انا، c'est tout. هذاك نحب. المال يمشي ويجي، الراجل ما تقيسيهوش بالمال، حكاية فارغة المال تمشي وتجي، فما حتى واحد. كنا سواسي، كنا سواسي، كل فقير كل غني كنا سواسي، لازم يكون راجل، اذا فما راجل c'est bon. تحبوا مغيار؟ بالطبيعة راجل ما غيرش باش نعمل بيه؟ قولي ليش باش نعمل بيه؟ يقولوا الغيرة تقتل الحب. غيره حلوة عادة، مش كل غيره على الاخر، غيره حلوة باش نحس بها انا. فهمت؟ حدد لي نوعية الغيرة معنا. الغيرة بالعينين يحمار وجهه، تحس ملامح وجهه يتبدل، تحسه مادام المسيو نتاعك مادام باش تعرفيه. هاني نقول لكم مهنوس نحب راجل راجل تم معنى الرجوليه، مثل ذكر لبس سروال قافل سروال ولا شنو، حب راجل تم معنى الرجوليه، ما نحبش عنده الماء. محيا؟ non عادي، مستور الحال، راجل مستور الحال. نحبوا gabarit كيف خاطرنا تبارك الله gabarit، هذيك علاش ما نحبوش قصير ولا ضعيف، نحبوا gabarit ونحبوا راجل c'est tout. هذاك شنو نطلب. اسمر ولا ابيض؟ اسمر احسن. انا بيضة بدنا ابيض ويزيد ابيض، خليه يتبدل اللون شوي. الشتله الشتله شوي. كان جاي message راني موجودة، ها نقول له مازوده 35 سنة معرسه ومطلقة ومعرسه ومطلقة يتلوج على راجل. مرتين. ايا bye bye merci. انا ساعة قلت لي ابيض وطويل، قلت لك اسمر ما نحبش الابيض. سامحني سامحوني وبابا سامحني، هما بيض ما شاء الله عليهم، نحب اسمر. الاولانيين ابيض ولا اسمر؟ les deux اسمر. الثالث اسمر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي مزيان وراجل، وراجل فرق قبل كل شيء يكون راجل، يكون راجل تم معنى رجوليه، حب راجل c'est tout. يقول لك ما تخرجش بالمكياج. ليه عاد الانوثة، انت الراجل يحب المفات الانوثة، انا انثى نحب مفاتني، مكياج خفيف. انا بطبيعتي ما نعملش المكياج على فكرة، هكا تشوفي فيا بطبيعتي نعمل حاجة خفيفة بطبعي يعني من غير حتى شيء. غيار قبيلة ينجم الغيرة نتاعو توصل على مكياجي، ليه غيار في الف حكاية، علاش لبستي مكياج وهو مادام اخذاني c'est bon، مش تفيت هذوما الحكايات هذوما المكياج ولبس حكايات فارغة. هما برشا بناتي ما يحبوش الرجال المغيارين. لا لا، راجل يكون مش مغيار مش هو راجل، سامحني فيه، لازم يكون راجل مغيار. غيره من غيره راهو مش نحكي، فما انواع من غيره، فما غيره فينا محلاها وجه حمار عينين يحاول عليك يهز خشمه عليك يرجع يرضيك، مش غيره ما نعرفش كيفاش انت سكوار الغيرة تحكي عليها، الغيرة الحلوة محلاها موجودة كل مراك الراجل، هذه حاجة فينا. نقول لك ما تحكي مع حد معايا انا sinon كهو. لا mais هذا من غير ما يجيني من غير ما حاجتي بيه. عندي اخواتي، عندي فاميتي، عندي ناسي، عندي احبابي، مش تولدت انا 35 سنة نعرفه كان هو، عندي ناسي هو زاد كذلك راهو من عنده الحق باش يحكي مع les amis نتاعو ومع اصحابه وبحبابه، انا راني منفتحة على الاخر، ما نحبش راجل هكاك. اسمر و esprit زاده؟ مش esprit، قلت لك نحبه متفتح، ما نعرفش كيفاش نفسرها لك هذه، هو تو يفهمها ولا ما نعرفش عليه، نحب راجل متفتح في نفسه. يطلع يتفرج فينا ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله تجيبي لي نصيبي. ما حالهم ما سامحوني وما نجمش نقول ما عادش فما رجال، كلمة كبيرة ما تقالش. اي كلمة كبيرة خويا، ما شكون جابني ما تقالش، اما نقصوا برشا، نقصوا على الاخر، ما نعرفش شنو قصتها بالضبط. حسب التجربة؟ قلة الرزق، قلة الرزق، تعبوا عندهم حق، انا نعاونهم راهو عندهم حق، فاش قام قاعد لابس لا قاعد لابس عليه ترسيله غدوه كري ومية وضوء ومصروف ودويات وسبيطار وكل، فاش قام هكا اموره واضحة هكا. بيناتنا الحرية باهيه. حلو باهيه وخايبه، سلاح بوحدين. شكون يحب ياخذني؟ شكون يحبني؟ 35 سنة معرسه ومطلقة ومعرسه ومطلقة يتلوج على راسها. انا انثى نحب ما فاتني، مكياج خفيف، انا بطبيعتي ما نعملش المكياج على فكرة، هكا تشوفي فيا. نحبو حنين مزيان، ما نحبوش قصير ولا ضعيف. اسمر احسن. مغيار بالطبيعة، راجل من غير مغيار باش نعمل بيه؟ ان شاء الله يا ربي مزيان وراجل. انا نقول لكم مهنوس نحب راجل راجل بتم معنى الرجوليه، مثل ذكر لبس سروال قافل سروال ولا شنو. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله تجيبي لي نصيبي.